والشكر لمن صوره حسنا وجمالا، والشكر لمن صوره حسنا وجمالا، الآن كما كان ولم يلق زوالا. فرض صمد صفة عن خلق بريء رب أجلي خلق الخلق كمالا لا زد ولا ند ولا حد لمولاه لم يلق زوالا فرض صمد صفة عن خلق بديء رب أجلي خلق الخلق كمالا لا مثل ولا حد ولا أم وخالا سبحانك كما كان ولم يلق زواله لا شريك له ولا نذير له ولا مثل له ولا مثال له ولا مقارن له ولا مضاري له لا جعل جبل انور اجدل له ونشهد ان سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي ارسله بالحق بشيرا ونذيرا اما بعد فقد قال الله تعالى في كلامه المجيد وفي فرقانه الحميد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَالضُّحَى وَاللَّيْلِ إِذَا سَجَى مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَى وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَّكَ مِنَ الْأُولَى صدق الله مولانا العظيم قال النبي صلي الله عليه وسلم أنا سيد ولد آدم يوم القيامة أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام صلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابه وسلم صلّى الله على سيدنا و. وعلى آله وأصحابه وسلم وسلم تسليما كثيرا كثيرا اللهم صل على روح محمد في الأرواح وعلى جسد محمد محمد في الأجساد وعلى قلب محمد في القلوب وعلى قبر محمد في القبور وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم وسلم تسليما كثيرا كثيرا إمام الأولين الآخرين أئمام الأولين بهر صدقا رحمة للعالمين بهر صدقا رحمة للعالمين امام الأولين الآخرين مسجد يوشد همارو يا زمين الله نبنا يا سلطان مدينة الله तुझे सुल्तान मदीना देख दे मुझे मंजर गुलजार मदीना दे मुझे मंजर गुलजार मदीना अल्लाह ने मक्का में काब बनाया